قوي يا جماعه. جبت مشاكل جبت مشاكل لقيتي، ففرح بتقول لي اتقل ناخد حاجه نضيفه لان انا ما اشتريتش لنفسي يا جماعه من احنا زمان. جبنا سجاجيد بجد، كانت غاليه قوي. واقول كام ولا مش لازم يعني اقول بكام؟ بس المشايات دي بقى رخيصه بس تحفه. يا جماعه نجيب حاجات وهناك بتاعت الاسنان. احنا جبنا حاجات كتير قوي. فرح بتجيب لنا جبنا ايه والله؟ بتجيب لنا حاجه ريحته جزر قوي. ريحته ليمون. مش دي مصريه برضو؟ جزر قوي مصريه. السيجنال ده مش مصريه يا ستي. الجزء المحبب الى قلبي. فرح بتقول مش اطباق جديده ولا حاجه، مفيش حاجه جديده. 400 ليه؟ بتعمل ايه يا فرح؟ دي شكلها حاجه حلوه، طلعت حاجه وحشه. طلعت دي مش فاهمه دي ايه بس. بتبصي عليها. معرفش. افتكرت كوبايه بسترو. لا ده بيتحط فيها الادوات المعالق والحاجات الكبيره. ليه 105 يعني؟ تقولي دي بس انا نفسي اجيب حاجه بسترو زي صح، بدل البسترو اللي انت كسرتيها لي انت. ايه ده؟ حاسه ان انا استريحت قوي. مش انت عندك واحده زيها؟ بصوا يا جماعه البوله دي ب 42 جنيه. دي ب 42 جنيه. حلو ناخدها. مش دي زيها برضو؟ دي مختلفة. لقيته مقصود. دي احلى ولا دي؟ بصي كده. ده ولا ايه؟ دي ولا دي؟ دي ولا دي. دي؟ طب بصي عليها بس دي مش غويطه قوي صح؟ لا بس دي شكلها احلى. عندي تقليديه قوي. بس دي غويطه اكتر. هاتي الاثنين مش غاليين لا لا لا. ما تمسكيش حاجه بالله عليكي. انا مش حاجه. الطبق ده ب 14 جنيه. جبت منه 4. الشنطه بتاعتي اتقطعت. فرح بتصلح. جبت 4 من دول. بس يعني انت فاهمه حاولت انقذها. ليه قطعت ليه؟ اساليها. طب حطي دول عندك هنا. مش عارفه في ايه النهارده. عاجبك؟ يلا. طب 500 جنيه عشان ترمي فيه زباله؟ عشان ارمي فيه زباله. في واحد جنبه ب 85 بس جنيه حلو وماشي. قوي. كنت اموت انت عارفه لو كان بيتقفل لوحده كنت هاخده. عايزه اخدها. في واحد جاي وراك. انا سبت بيت. بصوا يا جماعه انا رايحه اجيب الملح ده اهو. ده ب 14 جنيه. ده خشن ملح خشن. ما ده ب 14 جنيه. بس لو عايزين هيمالايا ب 36 جنيه. مش تخش اللبن. ماشي حلو ماشي. وعايزه دي. عايزه نص سمنه بلدي. حلوه اه. ايه بجد اسمها قوي. اه ليه بجد اسمها قوي. ماشي هات لي نص. عسل ابيض. نجيب عسل اسود. فين عسل الاسود؟ عسل اسود وايه وعسل ابيض وعسل اسود وطحينه. فين الطحينه بقى؟ انا مش لاقيه الطحينه الحقيقه. الطحينه هناك اهي.
عايزه علبه صغيره، مش واحده صغيره. بروح جبت طحين عشان انا بس لو هاخدها معايا السيكو سيكو. هكسر الرز انا كده. عايز تبقى من لو جبتها انت حره. دفعوا لي الفراخ فوق ونسيت اخد الفاتوره، فطلعت الفاتوره عشان ما يدفعوش تمن الفراخ تحت تاني. الفاتوره طلعت فوق طبق الفراخ اهو، هنزل اشوف الفاتوره يا جماعه. بيقطع لنا المفرش ده، هو بيقطع لنا يا بطاني. احنا في يا ماما عايزه دي والنبي. جبت مشايتين قوي يا جماعه. جبت مشايتين جبت مشايتين يا اختي، ففرح بتقول لي ايه اتقل ناخد حاجه نضيفه لان انا ما اشتريتش لنفسي يا جماعه من احنا زمان كده حاجه. سجاجيد بجد، كانت غاليه قوي او كام ولا مش لازم يعني اقول بكام. المشايات دي بقى رخيصه بس تحفه. حاسه بيموت. اهي انا عايزه، بصوا لونها عايزه من ده. بس انا قلت على الاكتر. فكره لونها مش باين. انت فين هنا؟ انا قلت الاكتر. اه ما انا عارفه. بصوا يا جماعه، هي دي المشايات بعد ما حطيتها في الاوضه. شايفين شكلها عامل ازاي؟ اللون بتاعها الطبيعه مش كده. هوريكم مشايات تانية نشوف اللون بتاعها عامل ازاي. ده اللون بتاعها، قولوا لي رايكم فيها ايه. كانت الواحده ب 550 بس اللون بتاعها على الطبيعه احلى من التصوير يعني. هي اسمها شاج صح؟ اللي هي تحس ان هي فرو، شاج فرو كده، بس اللون غير كده يعني تحس ان هو منت جرين.